صباح الخير بنات، أهلين، كيف حالكم؟ هلبا بنات يسألوا فيا كيف طريقة قص الكيكة لما بنديروها طبقات باش نحشوها باش نديرو بها تورتة. اليوم بنوريكم طريقة سهلة، تبعوا معي الطريقة وبإذن الله بتولي تجيكم سهلة ومساوية. أول حاجة بتحتاجي موس يكون بالشكل هذا، يكون فيه سنون، يعني مش الموس العادي. الأفضل إنك أنت تستخدمي موس يكون طويل. لو الكيك متاعك كبير، حجمه كبير، يفضل إنك تستخدمي موس أو سكين طويل، هذا بيساعدك هلبة في الشغل. لو ما عندكش عادي ممكن تستخدمي أي موس، يكفي إنه هو يكون فصل سنون بالطريقة هذه. نبدأ على بركة الله. أول حاجة بتحطي الكيكة بيكون عليه طاولة بالشكل هذا. لما بدير الكيك او التورته الافضل ان طبقة الكيك تكون رفيعة شوية، يعني مش سميكة، باش تجي الكيكة متشربة وما تجيش معجنة معاك. فأنا الكيك هذا بنحاول اني نطلع منه 3 طبقات. اول طبقة نقشرها هيك، بعد ما عرفت الطبقة اللي بنديرها نقشرها شوية بالموس بالطريقة هذه، وبعدين نشبح الطبقة اللي بعدها وبتكون بالشكل هذا. زي ما تشوفي أنا نحط هيك نقشر فيها شوية بس باش نعرف الطبقة كيف بتجي وقداش قياسها. طبعا الكيك على الأغلب مش راح يكون واضح في التصوير التأشير اللي أنا قشرته، لكن واضح عندي هيك بالعين لأن الكيك مديراتها بالشوكولاتة. بعد ما قشرت الطبقة الأولى بالشكل هذا، زي ما تشوفي أنني قشرتها هيك يعني تقشيرة خفيفة، بتلفي الكيك هيك شوية شوية بس، وبتكملي بتحطي الموس على نفس مكان التقشير الأول، وبتكملي تديري نفس التقشير بالطريقة هذه، يعني كأنك تديري خط بس باش تمشي عليه بعدين لما بتقصي. بالشكل هذا أنا درت الخط بتاع الطبقة الأولى. بنلف الكيكة مرة تانية هيك، وبنحاول نشبح وين الخط الأول اللي درته من الجهة هذه، وبنمشي عليه في نفس مكانه بالشكل هذا. بالطريقة هذه أنا درت خط ماشي عليه الكيكة بالكامل، وحاليا بنبدأ في القص. بتحطي الموس هيك على الحافة متاع الخط اللي قشرتيها وتبدي في القص، ولازم ضروري تحطي ايدك من فوق هيك باش تدعمي الكيكة وما تتفتفتش معاك، وتبدي في القص. طبعا اهم شيء يا بنات لما تكونوا تديروا في اي نوع من انواع الكيك او التورتات، ردوا بالكم تخافوا من الكيكة. لو خفتوا منها وقعدتوا تعاملوا فيها بشوية هيك بتتفتفت منكم، لكن طالما انت تقصي صح ومتأكدة انك طبقتي الخطوات بالكامل، ما تخافيش منها، واضغطي ومشي عليها بالموس بقوة. زي ما تشوفوا يا بنات انا بدأت تنفتح معايا هيك شوية طبقة، وبنكمل بنفس الطريقة. بنمشي لنفس المكان اللي قشرته الخط الأول، وبنكمل بنفس الطريقة. تو أنا نعتبر قصيت الجناب بالكامل، قصيتهم بالطريقة هذه، شفتوها اهي مقصوصة، لكن الكيكة من نفسها من داخل من النص مازال ما انقصتش. فالطريقة انك بتحطي ايدك نفس الشيء هيك باش تدعمي الكيكة، وبتدخلي الموس من زي ما تشوفوا انه هو خش معايا سهل لان هي اصلا اوريدي مقصوصة، فبتحاولي تخشي للنص وبتقصي المكان اللي قعد لك. وزي ما تشوفي الموس طلع من الجهة التانية بكل سهولة. نحاول نطلع من الجهة هذه باش تشوفوا طلع معي بكل سهولة. تو الكيكة مقصوصة بالكامل. هيك يا بنات الكيكة بدت مقصوصة الطبقة الأولى بشكل كامل. أول حاجة بتجيبي حاجة زي هيك باش تساعدك على إنك أنت تقيمي الكيكة، مع إننا نقيم فيها بالموس عادي،
لكن لو وحدة مبتدئة أو ما تخاف إن هي الكيكة تتفتفت منها أو أي حاجة، ممكن تجيب حاجة زي هيك وتقيم بها الكيكة. وبما أن الكيكة مقصوصة فهو بتدخليه من الجهة هذه، بتدخليه هيك بالكامل، بتدخليه بالكامل وبتقيمي به الكيكة زي ما تشوفوا إن هي انقامت معايا الطبقة الأولى بالكامل، وبتحطيها على جنب بروحها. توا يا بنات بنقص الطبقة الوسطية. في العادة الطبقة الوسطية هذه اللي هنا تكون أصعب طبقة في القص، لأنها بتكون من وسط الكيكة، وفي العادة لو الكيكة إسفنجية بتكون الكيكة هشة هلبة زي ما تشوفي بالطريقة هذه، وتتفتفت هلبة على أبسط حاجة تتفتفت منك. بنقصوها بنفس الشيء. تاخدي الموس من الجهة اللي فيها سنون كبيرة مش السنون الصغيرة، وبتقصي به نفس الطريقة. أنا هنا مازال بنقصها على مرة واحدة بس باش طلع لي طبقتين، وبنفس الطريقة الأولى درت علامة على طول الكيكة بحيث تكون في النص بالضبط. أنا هنا حاليا ندير فيه علامة على نصف الكيكة بالضبط باش تجيني القطعة مواسية أو مساوية بالكامل. أنا هنا مستمرة ندير فيه علامة على الكيكة بالكامل من جميع الجهات وبنفس الطريقة. خلاص أنا هيك توا درت علامة على الكيكة بالكامل، وتوا بنبدأ في القص. أول حاجة زي ما وريتكم بكري بندخلوا الموس هيك، بنشدوها من هنا، بنحطوا ايدنا من هنا باش ندعموا الكيكة، وبندخلوا الموس بقوة شوية ونبدأ نقصه. ما تخافوش منها زي ما قلت لكم، نفس الطريقة كل مرة ندخلوا الموس شوية على العلامة اللي درناها بكري ونبدأ في القص. توا أنا يا بنات بنسرع الفيديو شوية باش ما نطولش عليكم. وطبعا ما تنسوش يا بنات، إذا كانت هذه أول زيارة لكم لقناتي، قناة مطبخ خديجة أموس، ياريت أنكم تديروا لي لايك على الفيديو وتكتبوا لي تعليقاتكم على الفيديو، وش رأيكم في فيديوهاتي وشني تبون نعلموكم. ولو تبوا طريقة أي حاجة اكتبوها لي في التعليقات وأنا بإذن الله بنديرها معاكم. وما تنسوش يا بنات إن اللايك منكم يدعم في قناتي هالباب، حيث إن اليوتيوب لما يلقى الفيديو عليه هلبة تعليقات يبدأ يقترح فيه لناس جديدة، وبالطريقة هذه أنتم قدرتوا توصلوا الفيديو لناس تانيين ويستفيدوا منه. وما تنسوش يا بنات إن الدال على الخير كفاعله، فياريت أنكم تدعموني في الفيديو هذا ويحصل عليه أكبر عدد ممكن من التعليقات ومن اللايكات. أنا هيك كملت قص الكيكة من جميع الجهات. وآخر حاجة باش تجربي إن الكيكة هل مقصوصة معاك أو لا، جربي إنك تدخلي الموس بالطريقة هذه وشوفي هل هو خش وطلع بكل سهولة ولا لا. زي ما تشوفي إنه هو هيك طلع معي، يعني إن الكيكة مقصوصة بشكل كامل. نفس الشيء بتحاولي إن الكيكة تجيبها هيك، لأن أنا خايفة من جهة القلب إنه هو يتكسر، فبندخل أهياه من الجهة هذه هيك بالشكل هذا، بندخلها كويس وبنقيمها معاي وبتشبحي إن الكيكة تنقم معك. وبالنسبة لسمك الكيكة فهو سمكها كويس ويمشي مع التورتات أو حتى كيكة عادية. وزي ما تشوفي إن الكيكة هشة هلبة وإسفنجية. بالمناسبة يا بنات، لو إنكم حابين تعرفوا طريقة الكيكة هذه حتلقوا الرابط بإذن الله نديرهولكم تحت الفيديو، ادخلوا عليه وبتشوفوا طريقة الكيكة. وبالشكل هذا يا بنات أنا قصيت الكيكة على 3 طبقات وكلها متساوية نفس الحجم، وما تكسرتش معاي نهائي وقعدت محافظة على شكلها. وبالنسبة حتى هي الكيكات شوفوها كلها بنفس السمك، جت كلها في مستوى واحد. نتمنى يا بنات ان فيديو اليوم عجبكم واستفدتوا منه، وزي ما قلت لكم يا ريت انكم تدعموني باللايك وبالتعليق والاشتراك في القناة. هذا كان فيديو متاع اليوم، نتمنى انه هو عجبكم ويومكم سعيد.